ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا لا بارتي نيميرو 2 الخاصه بليتي دو فونكسيون، من بعد ان شاء الله نشوفوا لا كوريكسيون ديال ليكزامان اكسبيريمونطال 2020. اذا اول حاجه قبل ما نبداو التصحيح ديال الامتحان التجريبي غنديروا تذكير لي برونش انفيني، الفروع اللانهائيه. اذا الا طلبوا منا مثلا اول هندسيا هاد لا ليميت هادي، اش غادي ندير؟ اذا اللي حسبت لا ليميت لوسكو اكس طون فيغ لانفيني ديال واحد لا فونكسيون اف دو اكس ولقيتها ا، اذا لانتربريتاسيون جيومتريك كنقول انا لا دروات دلتا ديكواسيون y est égal à a est une asymptote horizontale à la courbe C de f au voisinage de plus l'infini ou la moins l'infini، ça dépend اش طالبين منا. فوالا نشوفوا الحاله الثانيه. فوالا قال لك لا انتربريتي لي هاد الريزلت جيومتريكمون lorsque x tend vers l'infini، la limite lorsque x tend vers a ديال f de x لقيتها لانفيني. في هذه الحاله لانتربريتاسيون نقول لا دروات دلتا ديكواسيون x ديغال a est une asymptote verticale à la courbe C de f. كلير. الحاله الاخرى او الاخيره الا حسبت لا ليميت lorsque x tend vers l'infini ديال f de x لقيتها لانفيني. هنايا ميمكنش الانتربريتي مباشره هاد الريزلت هادي. اشنو كنديروا؟ اما كيعطيك في الامتحان هاد لوكا ولا هاد لوكا ولا هاد لوكا ولا هاد لوكا، سا ديبون. نشوفوا هاد لوكا الاولى، حسبوا لنا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ لانفيني ديال اف دو اكس موان اكس بلس بلس لقيناها كتساوي زيرو. اذا لانتربريتاسيون نقول لا دروات دي ديكواسيون y تيغال ا اكس بلس بي est une asymptote oblique à la courbe C de f. هنا كنقول asymptote oblique يعني كتسمى ليا مقارب مائل ديال المنحنى. الحاله الاخرى اللي حسبنا اف دو اكس على اكس لقيناها كتساوي لي ا، يعني واحد العدد يخالف الصفر. هنا كندوزو نحسبوا لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ لانفيني، يعني نفس يعني الاكس نتاع لما نتاعول ديال اف دو اكس ناقص ا اكس. هاد اي لقينا هنا كنعوضوها هنا وخرجت لنا مثلا بي. كنقول انا لا دروات دي ديكواسيون y تيغال ا اكس بلس بي est une asymptote oblique. عندنا نفس الريزلت ديال هادي. الحاله الاخرى الا لقينا ان لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ لانفيني ديال اف دو اكس موان اكس لقينا لانفيني، هنا كنقولوا ان لا كورب سي دو اف ادمي ان برونش بارابوليك سويفون لا دروات ديكواسيون y تيغال ا اكس او فوازيناج دو بلس لانفيني ولا موان لانفيني. الحاله الاخرى الا حسبنا لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ لانفيني ديال واحد اف دو اكس على اكس ولقينا لانفيني، هنا مباشره نقول لانتربريتاسيون ان لا كورب سي دو اف ادمي ان برونش بارابوليك سويفون لا ديريكسيون يعني ديال لي زاكس ديزوردوني. الحاله الاخيره ان اللي حسبت لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ لانفيني ديال اف دو اكس على اكس ولقيتها زيرو، هنا كنقول ان لا كورب سي دو اف ادمي ان برونش بارابوليك سويفون لا ديريكسيون ديال لاكس دي زابسيس، يعني عنده فرع شلجوي في اتجاه محور الافاصيل. ودابا ندوزو باش نصحوا الامتحان التجريبي ديالنا. فوالا هذا هو الامتحان التجريبي يعني لونسي ديالو. غنحاولوا نجاوبوا سؤال بسؤال. اذا نشوفوا السؤال نيميرو 1، قالك ديتيرميني دي دو اف لونسومبل دو ديفينيسيون ديال اف بوي كالكيلي هاد لي ليميت. هذا بطبيعه الحال لا فونكسيون ديالنا هي هذه اكس او كاري بلس اكس موان 1 سور اكس موان 1. اذا اول حاجه خصني نحدد مجموعه التعريف. قلنا الا كان عندي يعني واحد لا فونكسيون سو فورم ديال كسر، خاص يكون عندي في المقام يعني لا فونكسيون اللي عندي في المقام خاص تكون تخالف الصفر. لهذا درنا دي دو اف هي اكس ابارتونون ار تيل كو اكس موان 1 ديفيرون دو زيرو، وهذه راه سهله باش نحل هذه المعادله. اذا اكس تخالف واحد، يكفي نحول ناقص واحد الجهه الاخرى. فوالا كنحصل على اكس تخالف واحد، بمعنى مجموعه التعريف ديال في هذه الحاله هي ار بريفي دو 1، يعني ار ما عدا واحد. وكنقدر نكتب هذه لا نوطاسيون هذه موال انفيني 1 اونيون 1 بلس لانفيني. بطبيعه الحال من جهه 1 كيكون المجال مفتوح. ندوزو الان للشطر الثاني ديال السؤال لي ليميت لوغسكو اكس طون فيغ موال انفيني ديال اف دو اكس. فوالا اش كنلاحظ عندي هنا حدوديه على حدوديه، ولا ليميت عندي فين في لانفيني. وعندنا واحد الخاصيه الا كانت لا ليميت مطلوبه عندي في لانفيني يعني سوا بلس لانفيني مو لانفيني، وعندي حدوديه على حدوديه كناخذ اكبر اس على اكبر اس. شكون اكبر اس عندي هنا؟ هي اكس وكاري. اكبر اس هنا هو اكس. نحاول نسامبليفي، غتبقى عندي الليميت من اكس تاويل مو لانفيني ديال اكس شحال هي مو لانفيني. كنكون سانيت هاد لا ليميت هادي. ندوزو الليميت الثانيه، يعني عندما تؤول اكس الى واحد زائد يعني على اليمين ديال واحد. فوالا نحاول نعوض هنايا بواحد، هي واحد أوكاري زائد واحد ناقص واحد على واحد ناقص واحد هي واحد لزيرو. ولكن اش من زيرو والزيرو بلس والزيرو موان؟ كاين اللي غيقول لي حقا استاذ هنا كاين واحد بلس غندير زيرو بلس. لا، هنا سا ديبون حيت عندي اكس موان زان. نحاول نحل هاد المعادله هادي كنلقاها كتنعدم لي في واحد. فوالا على اليمين كنديروا الاشاره ديال ا اللي هي بلس، وهنا كنديروا موان. فوالا هنا عندي واحد بلس كتكون هنايا، اذا غتعطيني الزائد. داكشي علاش درنا هنا زيرو بلس. اذا واحد لزيرو بلس هي بلس لانفيني. ندوزو الكيسيون نيميرو 2. هاد الكيسيون نيميرو 2 فيها بتيت ا بتيت بي، كالكيلي لي ليميت والانتربريتي لي ريزولطا. فوالا اول حاجه نحسبوا لي ليميت ديالنا، نحسبوا في بلس لانفيني هو الاول. بطبيعه الحال هنا طالبوا عندي الليميت في بلس لانفيني دو لا ميم مانيير اللي درنا قبيل.
اكبر اس على اكبر اس، اكس كاري على اكس ليميت لوغسو اكس طون بلس لانفيني ديال اكس لقيتها هي بلس لانفيني، هي تنعاود هنا بلس لانفيني. ندوز دابا هنا عطوني اغوش يعني واحد موان، فوالا هي اكس كاري بلس اكس موان زان سور اكس موان زان، نعوض بواحد، واحد زائد واحد ناقص واحد على واحد ناقص واحد، مشات لي هذه مع هذه بقات لي واحد لا زيرو. اشنو من زيرو؟ الا رجعنا للطابلو السابق زيرو موان، اذا واحد لا زيرو موان هي موان لانفيني. نحاول نديرو دابا لانتربريتاسيون. بطبيعه الحال شوفوا كتلاحظوا معايا كنكتب الرقم ديال السؤال باش نعاون المصحح يعني انا من السؤال كنجاوب عليه. اذا اللي نقدروا انتربريتوها هي هاد الليميت هادي، اما هذه يمكنش. علاش؟ لان لانفيني عطاني لانفيني، يمكنش ندير لانتربريتاسيون ديالها. اذا عندنا الليميت من اكس تاو الى واحد موان ديال اف دو اكس لقينا موان لانفيني. في الحال كنقول لا دروا ديكواسيون اكس تيغال ا ايت اون اسامبتوت فيرتيكال دو سي دو اف. رجع لديك الشيما اللي كنا درنا في الاول. ندوزو السؤال 3، étudier la continuité de la fonction f sur d de f. هذا سؤال ساهل وبسيط. On a f continue sur r privé de 1 car quotient de deux fonctions continues sur r privé de 1. علاش؟ لأنه عبارة عن خارج دالتين متصلتين على r ما عدا واحد. montre que f' كتساوي هاد l'expression de pour tout x appartenant d de f. فوالا أول حاجة ندير واحد الرابيل. أول حاجة أن on a f est dérivable sur r privé de 1 car quotient de deux fonctions dérivables لأنه خارج دالتين يعني قابلتين للاشتقاق. واحد الغابي ديال هاد الديريفي هذا اي على في بريم هي اي بريم فوا في موان اي فوا في بريم على في او كاري. عقلتوا عليها ما عقلتوش عليها؟ فوالا كنا درنا في الفيديو ديال الخاص بالديريفابيليتي، نحاول نطبقها. فوالا ديال لا فونكسيون ديالي ها هي فين هي الاي ديالي هي هذه وها في ديالي. فوالا نحاول ندير اكس كاري بلس اكس موان زان بريم مضروبه في اكس موان زان، ما نديرش لها بريم. الاخرى ما نديرش يعني الاولى درت لها بريم ما نديرش لها هنا بريم، والتحتيه ندير لها بريم والتحتيه ندير لها اس 2 كلاغ. اذا كيبقى داكشي بسيط. اكس كاري بلس اكس موان زان بريم هي 2 اكس بلس 1 لان هذه مشات زيرو نهبط هذه تولي 2 اكس و اكس هو واحد. هذه البريم تعطيني واحد. بطبيعة الحال تحتيني بقى اكس موان زان و 2 كاري. غنحاول نشهر نلقى 2 اكس كاري موان 2 اكس بلس اكس موان زان موان اكس كاري موان اكس بلس 1. فوالا مباشرة نشرت هاد ليكسبرسيون هذه اللي كاينه هنا اللي لقيت هنا. فوالا ملي كندير نحاول نسامبليفي 2 اكس كاري مع موان اكس كاري بقى لي اكس كاري موان 2 اكس موان اكس بلس اكس هنايا تعطيني شحال؟ هي موان 3 اكس بلس اكس هي موان 2 اكس موان زان مع بلس 1 مشات. لاحظ معايا وصلت ليكسبرسيون اللي طالبين مني. سو كيل فو ديمونطري قلت لهم هذا الشيء اللي طلبتو مني راني جاوبت عليه. السؤال الخامس قالك دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. فوالا عندنا هاد التحتيني هذا اللي في الكسر اكبر قطعه من الصفر، اذا الاشاره ديال اف بريم هي اشاره اكس كاري موان 2 اكس. فوالا الشيء اللي كتبنا هنايا. اذا نحاول نحل المعادله ديال اكس كاري موان 2 اكس ايكال 0، نحاول نفاكتوريزي ب اكس اكس فاكتور دو اكس موان 2 ايكال 0. دونك اكس ايكال 0 و اكس موان 2 ايكال 0. اذا كنحصل على دو سوليسيون اكس ايكال 0 و اكس ايكال 2. فوالا اذا اف بريم كتنعدم ليا في الزيرو في الدو، واحد هو ما كاينش يعني ما دخلش في مجموعه التعريف ضروري خصني نديرو تما. فوالا ساهل باش نعمر الطابلو ديالي، خص تكون يعني فاهم كيفاش تعمر الطابلو ديالك. هنا خارج جذرين كنديرو اشاره ا، داخل جذرين عكس اشاره ا، بلس بلس موان موان. فوالا كرواسونت ديكرواسونت ديكرواسونت كرواسونت. فوالا غنمشي نحسب ليماج دو زيرو يعني بالفونكسيون اف ماشي اف بريم، غنعوض في اف نلقاه واحد، نحسب جوج ليماج ديال جوج نلقاها هي 5. كنقول هذا هو الطابل دو فارياسيون ديالي. قالك مونطري كو لو بوان اوميغا واحد 3 اي سونتر دو سيميتري بوغ سي دو اف. وهادشي درنا المثال ديالو في الفيديو السابق. فوالا في هاد الحاله ديالنا هي واحد و بي ديالنا في هاد الحاله هي 3. اذا اول حاجه دي دو اف ديالنا هي ار بريفي دو 1. اذا كيل كو سوا ا اكس ابارتون ار بريفي دو 1 2 موان اكس ابارتون ار بريفي دو 1. علاش درنا 2؟ لان 2 فوا ا 2 فوا ا سي 2. اذا الكونديسيون هو محقق. دابا خاصني يكفي نمشي نحسب ان اف دو 2 موان اكس بلس اف دو اكس ايتيغال 2 بي، يعني خاصني تخرج لي في الاخر سميتو 6. فوالا هنا فين بات لي اكس غنعوضها ب 2 موان اكس. هنا فوالا عندي او كاري غندير هنا او كاري 2 موان اكس موان زان سور 2 موان اكس موان زان. فوالا بلس اف دو اكس ديالي هي هادي نحط هادي كيما هي هنايا. فوالا هنا نحاول نشر هادي نلقى 4 ناقص 4 اكس زائد اكس وكاري بلس 2 موان اكس موان زان. بطبيعة الحال تبقى هادي كيما هي.
هنا غادي نحاول ما امكن فوالا نحاول نسامبليفي الفوق، نلقى اكس كاري موان 5 اكس بلس 5 سور موان اكس بلس 1. بطبيعه الحال غادي تبقى كيما هي. فوالا دابا حاولت نطلع هاد الناقص الفوق، غتولي ناقص اكس كاري بلس 5 اكس موان 5. فيما بات ليا الزائد نعوضها بالناقص، فيما بات ليا الناقص نعوضها بالزائد. بطبيعه الحال نحطهم حدا هذا اكس كاري بلس اكس موان 1 حيت غيولي عندي نفس المقام. فوالا كنحصل دابخي سامبليفيكاسيون تبقى 6 اكس موان 6 على اكس موان 1. غنحاول نفاكتوريز ب 6 هي اكس موان 1 سور اكس موان 1. فوالا عندي هاد لا سامبليفيكاسيون هادي اكس موان 1 مشات لي مع اكس موان 1 بقات ليا 6. 6 شنو هي؟ 2 بي. علاش؟ لان بي هي 3، اذا 2 في 3 هي 6. اذا نقول في هاد الحاله راه سونتر دو سيميتري. لو بوين اوميغا 1 3 est un centre de symétrie pour C2F. ندوزو لا كيستيون 7. Trouver les nombres a et p tels que f de x est égal à x plus a plus p sur x moins 1. Voilà. Tout simplement x plus a plus p sur x moins 1 غنحاول نوحد المقامات. اذا هاد x plus a غنضرب في x moins 1 plus p ولا عندي نفس المقام. اذا نحاول نشر x كاري moins x plus ax moins a plus p. فوالا نحاول يعني الحاجه اللي عندهم نفس x نعمل بها. تولي عندي x كاري plus moins 1 plus a. حملت هنا ب x بقات لي moins 1 plus a. وهنا نحاول ندخل كلشي داخل القوس موان ا بلس بي على اكس موان 1. شنو هي اف دو اكس ديالي؟ ماشي اكس كاري بلس 1 اكس موان 1 سور اكس موان 1. هنا غنبدا ندير ايدونتيفيكاسيون. اكس كاري واحد ما كاينش مشكل. اذا هذا باش تساوي اف دو اكس هاد ليكسبرسيون خاص تكون موان 1 بلس ا تساوي ليا واحد، وموان ا بلس بي تساوي ليا ناقص واحد. هادشي اللي درت. ناقص واحد زائد ا كتساوي واحد، اي ناقص ا زائد بي كتساوي ناقص واحد. اذا نحاول هنا نحول هاد ناقص واحد جا لاخر تولي عندي ا تساوي 2. فوالا. وهنا بي شنو هي ناقص واحد زائد ا، و شحال فيها هي جوج. جوج ناقص واحد هي واحد. اذا ا كتساوي جوج و بي كتساوي لي واحد باش تكون عندي اف دو اكس كتساوي هاد ليكسبريسيون. اذا كنحصلوا في الاخير اف دو اكس كتساوي اكس بلس 2 بلس 1 سور اكس موان 1. الا وحدتوا المقامات غترجعوا تلقاو هاد ليكسبريسيون كما هي. ندوزو قالك مونطري كو لا دروات دي ديكواسيون y تيكال x بلس 2 يتنا سامبتوت اوبليك. فوالا هادشي اللي كنا درنا في الشيمه السابقه. اذا اول حاجه باش بور مونطري كو لا دروات هادي يتنا سامبتوت اوبليك يستيفي دو مونطري كو. يكفي نحسب هاد لا ليميت هذا في بلس لانفيني مولا لانفيني حيت مبغاو في بلس لانفيني مولا لانفيني يعطيني زيرو. هادشي اللي غنديرو. عوضنا اف دو اكس بالاكسبريسيون ديالنا اللي لقينا دابا x بلس 2 بلس 1 سور x موان 1 موان x بلس 2. كنلاحظ ان هادو سون اوبوزي مشاو، بقات لي غير 1 سور x موان 1. من اكس تاو الى بلس لانفيني ديال هنا يعطيني اولا مولا لانفيني يعطيني واحد لا لانفيني يعطيني زيرو. فوالا شنو نقول في هاد الحاله. دونك لا دروات ديكواسيون y تيكال اكس بلس 2 ايت اون اسامبتوت اوبليك ا سي دو اف او فازيناج دو بلس لانفيني او موان لانفيني. ايوا نكتب انا فازيناج كتبت في مباشره. من بعد قالك ايتي ديال لا بوزيسيون غولاتيف دو سي دو اف على دروات دي. فوالا هذا حاجه مهمه. ندير واحد الغابيل بوغ ايتي ديال لا بوزيسيون غولاتيف دان كورب. Voilà, d'une courbe à d'une droite, il suffit d'étudier le signe f de x moins y. عندي دوكا إلا لقيت f de x moins y لقيتها أكبر من 0 alors كنقول أن c de f se trouve au-dessus de d. والحالة الأخرى لقيتو صغر من 0 نقول أن c de f se trouve au-dessous de d. إذا نرجعو ليكزومبل يعني نرجعو يعني التمرين ديالنا f de x moins y هي x plus 2 plus 1 sur x moins 1 moins x plus 2. مشات لي هادي مع هادي بقات لي 1 sur x moins 1. هنا عندي دوكا sur 1 plus l'infini on a x supérieur à 1 إذا x moins 1 supérieur à 0. دونك هاد ليكسبرسيون كامل كيفاش دايره أكبر من صفر. إلا لقيت هذا أكبر من صفر يعني هاد f de x moins y راه تا هو أكبر من صفر. alors c de f se trouve au-dessus de d sur 1 plus l'infini. بطبيعة الحال دابخي هاد لا ريزلتا هادي. الحالة الثانية 1 moins l'infini on a x est inférieur à 1 qui implique أن x moins 1 est inférieur à 0. Voilà, 1 sur x moins 1 est inférieur à 0. Donc f de x moins y est inférieur à 0. عندنا في الحالة هذه نقولوا أن alors c de f se trouve au-dessous de d sur moins l'infini 1. كنتمنى تكون الأمور بيان كلاغ. Il montre que f seconde est égal à 2 sur x moins 1 le taux à la puissance 3 et étudier la concavité de la courbe c de f. فوالا باش نكملوا هاد لابارتي هادي غنحاول ان شاء الله نخلي لكم في فيديو اخر نكمل التصحيح ديال هاد لابارتي ديال ليتي دو فونكسيون ونزيدو ان شاء الله لي سويت والبارتي ديال لي بريميتيف. اذا الى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.